شي متابعة. والسلام عليكم، عاوتاني فيديو جديد نوريكم منطقة جديدة. وهاد المنطقة اللي نوريكم دابا عاوتاني ما تبعاش لجماعة بني عراسن، تبع بالضبط لحد ولاد زنبير. اخوان هادي عاوتاني هي مازال تابعة بجماعة بني فراسن، راكم كتشوفوا الغرس واصل حتى لهنا، حتى لهاد الجوايه هادي، شوية وندخلوا للحدود ديال جماعة ولاد زباير. الاخوان ناس السبت، ناس الحد، ناس الوداع يبانو عندنا الصحيرة. نمشيو ان شاء الله فيديوهات جاية ان شاء الله، نمشيو للدواور كاملين، نمشيو للمناطق كاملين، نوريكم البلايص. تحياتي لكل واحد كيشوف هالفيديو، وكل واحد شاف هالفيديو يا اخواني خلي لنا شي اشتراك معاه كيف ديما. اخوان هادي تابعة بالضبط لحد ولاد زباير، المنطقة راه السبت بني فراسن تابعة لحد داك الزيتونات، وهنايا عاوتاني تابعة لحد ولاد زباير بالضبط. وهاد الطريقة الاخوان بالمناسبة راه كتطلع سبايتة، سبرارات، فازة، داك النواحي كاملين. تحياتي للدراري اللي كيشوفونا من تما. يا اخوان كل واحد شاف الفيديو خلينا شي اشتراك معاك في ديما باش توصلوا الفيديوهات الجايين ان شاء الله. الحمد لله الطبيعة فين ما مشيت حاضرة، فين ما لحتي عينك كاينة الخضور ولله الحمد. وهاد الشيء راه عاد ظهرات الشمس، الا زاد ظهرات عاوتاني وراكم عارفين الشتا كتنفع، ولكن حتى الشمس راه عندها دور كبير. الأرض دابا راها باردة، راه مشيت دابا العرق ديال الزراعة وداك الشيء راه تجبرو كيعوم في الماء. اخوان هادي الطريق اللي كدير الفاس، تيسا، طابو عبان، هذاك النواحي كاملة هي اللي كدير. راح الدنيا رجعت ناضية داك الشيء، يا سلام.